اهلا وسهلا متتبعين قناة سوما بيلا، مرحبا بكم فيما كنتم. اليوم غنقدم لكم عروض وتخفيضات دايرها مرجان بمناسبة White Friday او الجمعة البيضاء. داير تخفيضات كتوصل حتى ل 50%، فخليكم معايا في هذا الفيديو وما تنساوش انكم تشتركوا لي في القناة وتضغطوا على زر like، وكذلك انكم تشاركوا هذا الفيديو باش تعم الفائدة. غنشارك معكم هاد les moules gâteau، هادو كيجيو ثلاثة بيهم، كيجي هذاك اللي طويل وهذاك اللي داير راه كيتحل ويتسد، وكاين داك التحتاني ديال la tarte. الثمن ديالهم دايرين 100 درهم، يعني 99 درهم فاصلة 90. كاين هاد 6 ديال الكؤوس ديال القهوة او الشاي. بالنسبة لهادو القاعدة ديالهم كتجي على شكل مثلث، وحتى داك الطبيصيل ديالهم تا هو كيجي على شكل مثلث من الوسط. الشكل ديالهم زوين والجاج ديالهم غليظ. بالنسبة للثمن ديالهم دايرين 69 درهم فاصلة 90. كاين هاد القريعات هادو ديال زيت العود. بالنسبة لهاد القريعات كيهزو نص يطرو ديال الزاج، هادو راه من الماركة ديال ساغا، راه معروفة ماركة تركيه. فهادوك الغطايه ديالتها كتسد باحكام. الثمن ديال هادي 11 درهم فاصلة 95. وكاينه هاد الكبيرة هادي راه كيهزو منهم الناس كيف ما لاحظتوا معايا. هاد الكبيرة كتهز ايطرو. بالنسبة لهاد الكبار هادو حتى هما نفس الشيء، غير هادو كيف ما قلت لكم كبار على الاخرين. الثمن ديال هادي 12 درهم فاصلة 95. وكاينين هاد القريعات هادو خاصين بالتوابل بحال هكا الملحة والابزار، الثمن ديالهم 14 درهم فاصلة 90، ومن طبيعة الحال راهم ديال الزاج. كاينين هاد القريعات هادو اللي زوينين تا همايا والشكيلات ديالهم فنين، هادو تا همايا ديال الزاج، كيجيو هكا بالشبيكه ديالتهم، ولا لا بغيتو تاخذوهم هكا عاديين تاخذوهم. الثمن ديال هادو 9 دراهم فاصلة 90 دايرين. كاينين خوتهم وهما هادو كبر من الاخرين، تا همايا نفس الشكل، غير كيجيو كبار هادو. الثمن ديال هادو 10 دراهم فاصلة 90. كاينه هاد الاله هادي اللي كتنشف هكا الخاص ولا النعناع. بالنسبة لهادي الثمن ديالها داير 50 درهم. كاين هاد البريق هذا. بالنسبة لهذا راه خاص بالقهوة او الشاي. كيجي حتى هو جاج وعنده ديك الغطايه ديالو ديال البلاستيك كيكون قاصح. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم داير 29 درهم فاصلة 90، تقريبا 30 درهم. كاين هاد الشبيكات اللي دايرين فحال الصفايه هكا تهزو بيهم يعني الزيتون ولا المخللات ولا اي حاجة، المهم على حسب الاستعمال ديالكم. الثمن ديال هادي 9 دراهم فاصلة 90، اي 10 دراهم. وكاينين هادو اللي كيجوا كبار، هاد الكبار تاهما فيهم عده الوان، الثمن ديالهم 20 درهم. كاين هاد الكاس كبير كيجي بالغطايه ديالته، هذا كيهز ايطرو. بالنسبة لهاد الكاس راه ديال الزجاج والغطايه ديالو راه ديال البلاستيك دايرينها باش ما طيحش وتهرس ليكم. بالنسبة لهاد البريق هذا الثمن ديالو داير 39 درهم فاصلة 90، اي 40 درهم. وكاين هذا في شكل اخر حتى هو كيجي زوين، حتى هو بالغطايه ديالو ديال البلاستيك، حتى هو كيهز ايطرو. بالنسبة لهاد البريق هذا حتى هو نفس الثمن داير 40 درهم. كاين هاد البلاطو ديال الخشب اللي الجودة ديالو عالية والخشب ديالو زوين وثقيل. هذا كيجي بالرجيلات وتقدروا ديروا هكا بلاطو عادي كيف ما كتشوف معايا. هذا راه كبير البنات. هذا راه بنزال دايرين فيه promotion اللي هو 130 درهم. كاين هاد البلاطو هذا اللي صغير، من نوعية ديال الخشب ديال بامبو، راه معروف وال qualité ديالو زوينة، وكيجي في الداخل ديالها على شكل رخام. بالنسبة لهاد الكبيرة راه كنت شاركتها معكم دايرة 70 درهم، وهاد الصغيرة اللي هازه في ايديا داير الثمن ديالها 50 درهم. وكاينين هاد البواطات اللي عندهم عده استعمالات، كيجيو فيهم هاد الشكيلات هادو اللي زويونين، راه كيتسدوا كيف ما كتشوفوا معايا، عندهم ديك الغطا ديالهم. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم كيبقاو 6 دراهم. كاينين هاد الشبيكات هادو تقدروا تحطوا فيهم هكا الخضرة، كيجيو فيهم 3 ديال الطبقات، وكيحطوا لكم معاهم يعني كتاخذوا معاهم هاد البانيو هذا مع الشبكة ديالته. بالنسبة لهادو كيجيو فيهم غير لون واحد اللي هو هاد الشيبي اللي مايل الموف. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم دايرين 64 درهم فاصلة 90، اي 65 درهم. دابا غنجيو هاد الكيسان هادو اللي داروا فيهم promotion. بالنسبة لهاد الكيسان فيهم 12 قطعه. كاين هاد اللون اللي هو الذهبي، وكاين هاد الفضي هذا. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم دايرين 69 درهم فاصلة 90 بعد ما كانوا ب110 دراهم. كاينين هاد الغطايات هادو ديال الثوب، هادو كتغطوا بيهم les bols اللي كنتو دايرين فيهم هكايا المكسرات باش ما يبردوش ليكم. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم دايرين 35 درهم فاصلة 90، اي 36 درهم. كاينين هاد القريعات هادو اللي كيتسدوا باحكام، هادو راه ديال الدجاج ودوك الغطايات ديالهم ديال البديع. بالنسبة لهاد الكبيرة الثمن ديالها 50 درهم، وكاين هاد الشكل المتوسط الثمن ديالها دايرة 45 درهم، قول 46 درهم. وهادي اللي صغر منها شوية الثمن ديالها دايرة 40 درهم، والصغيرة كاع دايرة 30 درهم. كاينه هاد المقله هادي اللي كتجي هكا غارقة وكتجي وسط منها هذيك الشبيكه اللي كديروا فيها البطاطا، يعني تقدروا تقليو فيها البطاطا ولا الحوت. الثمن ديال هادي 90 درهم. وغنشارك معاكم هاد العيبه هادي اللي كيدار فيها زيت العود، غير هادي ديال البلاستيك كيجي فيها غير لون واحد، الثمن ديالها دايرة 20 درهم. وكاينه هاد البواطه هادي اللي كتعصروا فيها هكا الحامض، بالنسبة لهادي الثمن ديالها 13 درهم دايرة. كاينه هاد المنظمة هادي اللي تقدروا تحطوا فيها المعلقات وديروهم في المجر في الكوزينة. بالنسبة لهادي فيها اللون ال gris وفيها ال rose الزوين، البلاستيك ديالها الثمن ديالها 26 درهم. كاينه هذه اختها ولكن البلاستيك ديالها ماشي بحال الاخرى، وكتجي هذه transparent. كيف ما كتشوفوا معايا فيها غير لون واحد اللي هو هذا. الثمن ديال هذه 23 درهم دايرة. وكاينين هاد المنظمات هادو كيجيو بحال هكا مشبكين من الجناب، كيجي فيهم هاد اللون الباج هاد الصغيورين. بالنسبة لهادو اللي صغار الثمن ديالهم اللي هو 10 دراهم. وكاينين هادو اللي كبار حتى هما بحالهم، هادو كيجوا فيهم لوان اخرين، فيهم داك الخضر وفيهم هاد ال rose كيف ما كتشوفوا معايا. هادو الثمن ديالهم دايرين 20 درهم. كاينين هاد الطنجرات هادو، ما عرفتش نسميها طنجره ولا مقلة، المهم راه ما كتجيش غارقة بزاف. النوعية ديالهم راه زوينة وكيجوا ثقال، كتجيب الغطايه ديالها وبدوك جوج اليدين هكا في الجناب من كتهزوها. بالنسبة لهذه الثمن ديالها داير 120 درهم. كاين هاد البلاطوات هادو اللي كيجيو هكا مزوقين، الشكل ديالهم زوين بزاف. بالنسبة للخشب ديالهم راه نفس ال qualité ديال الاخرين اللي وريتكم. الثمن ديالهم داير 140 درهم. كاينين هاد الصواني هادو ديال الزجاج، كتجي وحده هكا مستطيله والاخرى اللي صغر منها كتجي هكا فحال دايرة. الثمن ديال هادو 109 دراهم. وكاينين هادو حتى هما من النوعية ديال البايركس، هادو راه غنيين عن التعريف، كيجو غارقين هادوك. كيجو حتى هما فيهم جوج. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم 115 درهم. كاينين البنات هاد اللعيبات هادو، المهم الشكل ديالهم كيجي بحال هكايا، المهم راه كيحطوا فيهم واقيلا القليه، ولكن راهم ديال البديع، راه الثقال. فيهم ثلاثة كيجو هكا صغار وهاد الكبيرة هادي. المهم نتوما راه غديروها على حسب الاستعمال ديالكم، هما راه راسمين فيها القليه. بالنسبة للثمن ديال هادي دايرة 56 درهم. كاينين هاد les étagères اللي كيجو هكا طوال، بلاستيك ديالهم راه قاصح وصحاح، كيجو فيهم ثلاثة الالوان كيف ما كتشوفوا معايا. الثمن ديالهم دايرين 60 درهم من بعد ما كانوا 96 درهم. كاينين هاد المقيلات هادو اللي كيجو بثلاثة، الكينه الكبيرة واللي صغر منها والصغيرة كاع. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم دايرين 100 درهم بعد ما كانوا ب 145 درهم فاصلة 90. هادو حتى هما هاد الكاسرولات دايرين فيهم حتى هما تخفيض، كيجو ثلاثة. في هذا اللون هذا ال marron. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم دايرين 149 درهم. كاين هاد les bols هذا كيجي الشكل ديالو فحال هكايا، زوين بزاف، راه كبير هذا، الثمن ديالو داير 22 درهم. وكيجي هاد ال plat هذا حتى هو كيجي معاه. بالنسبة لهذا راه ما كيجيش غارق كيف ما كتشوفوا معايا. الثمن ديال هذا اللي هو 16 درهم. وكيجي هاد الصغير هذا كيف ما كتشوفوا معايا، هادو راه كاملين ديال البديع. بالنسبة لهذا داير 11 درهم هاد الصغير. كاينين هاد les bols الصغيورين هادو تقدروا ديروا فيهم هكا المهلبيه ولا ديروا فيهم شي حاجة هكا تدخل الفران. الثمن ديالهم 5 دراهم، زوينين، كيجوا فيهم جوج الالوان. كاينين هاد les tasses هادو اللي ديروا فيهم اتاي ولا القهوة. بالنسبة لهاد les tasses عجبوني الشكيلات ديالهم، جايبين فيهم بزاف ديال الاشكال. كاين هاد الشكل هذا اللي مرسوم فيهم هكا قليبات، كاينين هادو كيجي فيهم البيض والزرق، وكاين هاد الشكل حتى هوايا كيف ما كتشوفوا معايا. هاد الشكيلات كاملين زوينين بصراحة، الثمن ديالهم 20 درهم دايرين. غنشارك معكم هاد الفوطات هادو اللي دايرين فيهم حتى هما تخفيض. كاين في ال gris هادي وهادي في البيض كيف ما كتشوفوا معايا. هادو راه ديال الدوش تمسحوا بيهم. كاين داك الصفيفر وكاين ال marron. الثمن ديال هادو دايرين 150 درهم. وكاينه هادي في هاد اللون البوردو، كيجيو فيها هكاك هادوك les motifs هكاك كيعطوها واحد الجمالية. الثمن ديال هادو دايرين 189 درهم. دابا غندوز معكم لهاد القريعات حتى هما تقدروا ديروا فيهم هكا زيت العود ولا الخل. هادو كيجوا كبار وهادو صغار منهم، كلهم نفس الثمن اللي هو يا 15.90 درهم، اي 16 درهم. نشارك معاكم هاد les bols كيجوا هكا على شكل كره، وكاينين بالطبيصلات ديالهم. بالنسبة للطبيصلات ديالهم دايرين 15 درهم، وهادوك les bols كيجوا ب 16 درهم الثمن ديالهم. اخر حاجة غنشارك معاكم هي هاد البانطوفات هادو اللي جابوهم جداد. هادو كيتلبسوا الشكل ديالهم كيجي زوين. بالنسبة لهادي الثمن ديالها داير 160 درهم، وكتجي هادي اللي دايرة 70 درهم. هاد الشكل صفر حتى هي زوينة بزاف، وصحيحه السميله ديالتها. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى انه ينال استحسانكم. ما تنساوش بانكم تدعموني باشتراك في قناتي، وشكرا لكم والسلام عليكم حتى الفيديو مقبل.